بسم الله. انا غادي ندير لكم هاد السلطة بالبرانيه والكابويه. هادو هنا زوج حبات برانيه صغار وزوج حبات كابويه صغار. عاود اللي بغى يكثر يكثر، انا درت هكا صغار ما ياكلوهمليش بزاف، ما بغيت نوريها لكم وصاي. وعندي شوية قزبر، وعندي هاد la sauce فيها الخل والزيت والفلفل الكحل والملح وحبه فرماج خلطتها، وهذه حبه طوماطيش وبصله صغيرة. غادي نخلطها ونوريها لكم مخلطه. ها هي السلطة تاعنا وجدناها. وهاد الكابويه اللي هضرت لكم عليها، هاد الكابويه تاع البسيبسي اللي تجي هذيك اللي تحمر اللي تجي في الصيف، هذيك مليحة للسلطة هذه اللي راني نهضر لكم عليها. حتى هذه مليحة، اللي يبغي ياكل هذه تجي صامته، بصح الاخرى مليحة، الاخرى تجي حلوة وبنينه. ديروا هذيك الاخرى كي تكون عندكم، ديروا هذيك. و la sauce ها هي، ديروا هاك la sauce توجدها هكا وديرها وتاكلوا بالصحة والراحة ان شاء الله يا رب العالمين. هاد la sauce مليحة، عاود خدموها الخل والزيت حبه فرماج دوك المثلث. هيا كلوا بالصحة والراحة.